بسم الله. الكونكتور in fixed partial denture هو جزء يربط الريتينر بالبونتك. هذا البونتك، هذا الريتينر، أو هذا البونتك اللي بالنص وذولا الريتينر، وهو يربط بيناتهم. نوعين: ريجيد ونون ريجيد. الريجيد الأول ميتال أو سيراميك، والميتال سيراميك. النون ريجيد هو تينوين مورتيس كونكتور، هذا مذكور بالمحاضرة. الايديال ريكويرمنت بالكونكتور، يعني هيك اشياء عامة ممكن تجي. الكونكتور شنو اللي اريده من عنده؟ يوفر لي السترينج العالي، وايد انف حتى يعطيني القوة الكافية. نورمال انتر بروكسيمال اريا، يرجع لي الانتر بروكسيمال اريا بالشكل الصحيح. وبروفايد ماكسيمم استاتيك. الريجيد، شو وقت استخدم الريجيد، شو وقت استخدم النون ريجيد؟ الريجيد استخدمه تكون كل الفورس اللي تجي على البونتك تتحول للاباتمنت. هاي واحد. اثنين، بالشورت سبان هاي انديكيتد. كونترا انديكيتد اذا عندي لونج سبان، اذا عندي دياستما، اذا عندي تلتت اباتمنت. اول انواع الريجيد كونكتور هو الكاست كونكتور. كاست ذولا all in one، كلهم صبة واحدة يصبون، هذا يكون أقوى. ثاني نوع السولدرينج، لا هذا يصبون بالبداية الأسنان، بعدين يجيبون مادة درجة ذوبانها أقل ويذوبونها ويربطون بيناتها، هذا السولدرينج. الويلدد كونكتور، لا هذا كلهن يربطوهن بربطة واحدة، يعني كلهن يصنعون بمرحلة واحدة، بس مو مثل هاي الكاست صبون كلهم صبة واحدة. هنا لا، الأسنان مصبوبة، والهذا هم الميلتينج بوينت، هاي الانترميديت ميتال ألوي هم مصنوعة، بس الربط يكون بالهيت أو بريشر أو بالكهرباء. واللوب هذا النوع استخدمه بالدياستم. النون ريجيد هذا النون ريجيد، هذا النون ريجيد. أما بريفابيكيت يعني ريدي ميت، أو أسوي من واكس وأسوي له كاستنج. شنو الانديكيشن مالته؟ إذا ما أقدر أحصل تو أباتمنت، ما أقدر تو أباتمنت بنفس الباث أوف انسيشن، أو إذا عندي فد مسافة بين الانتيريور والبوستيريور سيجمنت، هاي هنا يعني قطعتين، وأنا هم ما أقدر أستخدم تو أباتمنت، هذا ما أقدر أعتمد عليه كامل الاعتماد. هاي سكيب تقريبا. هذا النوع مال النون ريجيد اللي هو المورتست تينوين، ميل فيميل، شي يدخل بشي، فرال تبات اوف بليسمنت، سوي من واكس بعدين حوله. زين، شلون البرنسبل مال الديزاين مال الكونكتور؟ اول شي الحجم يكون كافي حتى يوفر لي الريزيستنس اللي اريده، بس مو كلش لارج حتى ما يسوي لي بلاك. الشيب يكون كير حتى يصير سموث فينيشينج اند بولشينج، حتى البيشنت يقدر ينظفه. بالانتيريور لينجول، بالبوستيريور كلوزر. فينيشينج لاين هو البوردر مال البريبير توث، بوردر مال البريبير توث، نقطة التقاء البريبيرد وين unprepared. زين، هذا شلون أحدده وش استفاد منه؟ استفاد منه بتحديد إيش قد أنا أخذت
وين نقطة الاتصال؟ وين آخر نقطة أخذت من بعدها؟ نجاح أي بروستيسيس يعتمد على closely adapted to the tooth. وإحنا نحاول المبدأ الأساسي بالconservative dentistry ونكون conservative قدر الإمكان وعوض الميكانيكال والاستاتيك بالأسبل مال التيث. requirement مال fishing line لازم يكون clear well defined smooth continuous وحطه على sound tooth مو vital. margin adaptation هذا قلنا شي مهم بسبب انه recurrent caries بسبب dissolution of luting agent. كل ما كان الادابتد عالي كل ما قلل recurrent caries. التكنيشن اللي هو واصل مرحلة ممكن يوصل إلى 10 مايكرو بس بالبورسلين ممكن نوصل 50. يقول لك من نسوي كمبيوتر ديزاين شي مهم أنه نلاحظ المارجنال أدابتيشن. يجي السوبرا. فوائد السوبرا أول شي فينيشينج وبولشينج أسهل. ثاني شي فري اوف بلاك أسهل. الايفاليويت مال بروستيز أسهل والامبريشن بالكاست أسهل. سبجنجايفل وش وقت استخدم سبنا ديكيريز الروجين ما أقدر أسوي crown lengthening proximal contact و additional retention نريد أحتاج retention أطبق والاستاتيك لأن هذا راح يختفي منه فما يطلع المتل هذا يطلع بس البورسلين. بالروت سنسيتيف ما أقدر أستخدم غير طرق بالأكزير كونتور موديفيكيشن. أنواع أول واحد النايف إيدج هذا أكثر واحد كونسرفتيف بس هو أسوأ واحد بيه ما نستخدمه لأنه ما يوفر البالكنست المطلوبة و difficult to locate it on cast يعني شي قليل ما يقدر تحدد على الكاست ولا تقدر تسوي الواكس عليه. أول شي نستخدمه بالبورسلين. بلاك ما بيه لأن هو شي قليل يزود لي المساحة مال البولد. الشامفر نستخدمه بالميتال ريستوريشن وبالبورسلين ميتال بس باللينجو. identify أقدر أحدده والباركنس أسويه بالراوند أطبه بنص الراوند مثل ما قلنا بس هو مشكلته يسوي لي unsupported inner 90 ديجري. هذا البافل شولدر 90 ديجري نسويه بالفيشيال مال الميتال كراون سيراميك. ما عندي سبورت دينامو عندي بالكنس مطلوبة بس هو مشكلته كونسرفتيف. هاي زين شو استفاد من البابلينج بالبرنيشنج مال الميتال ويا التوث وبالسيت من نسوي كاست ميتال أو أي ميتال نقعد على التوث ما يقعد راح تبقى عندنا مسافة نسميه discrepancy. فإذا كبرنا التاج هم ما راح يقعد على التوث هاي discrepancy راح تزود وتنقص. نحمي التوث اللي بصفه لأن هاي الببل راح تمنع السليبينج مال الكراون على اللي بصفه أو اللي جوا. shoulder defined direct less conservative استخدمه بالجاكيت كراون اللي هو الأول سيراميك طينا ريزيستنس عالي من هذا هيك صار شي عدل يقاوم ريزيستنس. نسوي بفلات إن تابلت فريش بفيشر بير أكثر شي بالفيشيال بارت مال الميتال سيراميك. shoulder with bevel وهاي الإند مال الأنبريبيرد توث
between البريباد والانبريباد. critical استخدمه بس من عندي short wall احتاج بيه retention. وين البورسلين فيوز متل والفول فينير. آخر شي facial surface هاي مكررة. الكولر متل كولر هذا البورسلين كدائرة تصير هيجي النهاية مال التوث تصير متل، مو كله يجي بورسلين. آخر شي متل، هذا يفيدنا يغطي هذا الشي ويعطينا استاتيك مطلوب.